مساكم الله بالخير. ابي اقول لكم نقطتين مهمين عند الانسان لما يعطس. اولا، لا تسكر لا خشمك ولا حلقك لما تيجي تعطس، لان هذا ممكن يؤدي الى ان يرجع الضغط هذا الكبير الى الاذن، ويرجع الى طبلة الاذن، وممكن يؤدي الى خرق في طبلة الاذن. كذلك لما تحبس العطسة، الضغط هذا كله ممكن ياخذ الميكروبات اللي موجودة في الجيوب ويرجع فيها الى الاذن، ويؤدي الى التهاب في الاذن. رقم اثنين، اللي يعطس يا جماعة لازم ينتبه انه ما يفر رقبته على اي صوب ويعطس يقول ما يبي يكون قدام الناس. هذا امر خطير. ليش؟ لانه ممكن لما يفر رقبته يحدث نفس اختناق او يحدث كسر في اهم شريان يودي الدم الى الرأس، وهذا ممكن يؤدي الى حدوث جلطات، وقد حدث هذا الامر في كثير من الحالات. فالرجاء الانتباه، ما تشوفون شر.